10 مساء بتوقيت أسمر. أعزائي المشاهدين في كل مكان، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أحييكم من الفضائية الإريترية وأقدم لحضراتكم نشرة الأخبار لهذا المساء، والتي أبدأها لكم بأهم ما ورد فيها من أنباء. إحياء اليوم العالمي للناسور. تكاثر الفيلة في أعالي القاش. إدارة الإقليم الأوسط تكرم المديريات والمؤسسات المتفوقة. مقتل نحو 100 في هجوم على قرية بوسط مالي. الوكالة الدولية للطاقة تحذر من تسارع وتيرة تخصيب إيران لليورانيوم. وتحطم طائرة هليكوبتر فوق ناطحة سحاب في منهاتن. كانت تلك عناوين النشرة، وإليكم الأنباء بالتفصيل. يقرأها على حضراتكم نور الدين خليفة. أحيت مدينة مندفر اليوم العالمي للناسور تحت شعار لنعمل معا لاستئصال مرض الناسور. وقالت وزيرة الصحة أمينة نور حسين في المناسبة التي حضرها المسؤولون في الحكومة ومسؤولو منظمات الأمم المتحدة في إريتريا أن تقرير الأمم المتحدة يشير إلى إصابة 50,000 إلى 100,000 امرأة بالناسور على المستوى العالمي سنويا، لكن اللاتي يحصلن على الرعاية الصحية لا يتجاوزن 15,000 امرأة، وقد انتفى الاهتمام بهذه المشكلة الصحية في الدول النامية. وأوضحت أسباب مرض الناسور وتأثيره، مشيرة إلى العمل الجاد لتجهيز غرف انتظار الحوامل في جميع المؤسسات الصحية، وجعل غرف عمليات جراحة الولادة جاهزة في المستشفيات، والدفع بتعليم المرأة في البلاد بهدف مكافحة الناسور. من جانبها أوضحت منسقة منظمات الأمم المتحدة في إريتريا الآنسة سوزان نغونغو أن أكثر من 800 امرأة تموت سنويا في العالم بمصاعب مرتبطة بالولادة، وأن الناسور يعتبر من أصعب الأضرار الناتجة عن المشاكل الصحية أثناء الولادة، داعية الدول لاتخاذ المبادرات لتنفيذ تعهد الأمم المتحدة لاستئصال الناسور خلال 10 سنوات. وذكرت رئيسة الاتحاد الوطني للمرأة السيدة تسفى ميكائيل أن المشكلة ليست مسؤولية وزارة الصحة وحدها، ولذلك يعمل الاتحاد بالتعاون مع الشركاء لإحداث تغيير في العادات. وقدمت في المناسبة التي تضمنت شهادات الأمهات التي تم علاجهن من الناسور، قدمت الجوائز للدكتور هابتهايل ملكوت والدكتور إساق داويد والممرضة يرجع المساق لمساهمتهم لرعاية مصابات الناسور. كما تم تنفيذ برنامج تشجير في المناسبة في مركز رعاية مصابات الناسور. أفادت الأنباء بتزايد أعداد الفيلة في محمية الفيلة عامة ومديرية أعالي القاش خاصة. وأوضح سكان ومهنيو الزراعة أن الفيلة كانت تتحرك في مناطق محدودة سابقا نتيجة المواجهات مع الإنسان، وقد انخفضت المواجهات لتوسيع رقعة المحمية وارتفاع وعي السكان. وذكر سكان أوغارو بأن مشاهدة القطيع في الفيلة أصبح أمرا معتادا، حيث أوجدت الفيلة أراضٍ محمية تتحرك فيها باطمئنان، داعين لضمان توفر المياه لها. وقال كل من عضو حراسة الحيوانات البرية والغابات في أعالي القاش السيد أمين حدر مريم ومسؤول مكتب الزراعة في المديرية السيد مأكل قالتا أن تكاثر أعداد الفيلة جاء لأنشطة التوعية المستمرة للمجتمع وتحديد مساحة المحمية، مشيرين إلى أن مشكلة قلة المياه وانتهاك المحمية من المزارعين والرعاة وإقامة القرى واقتلاع الأشجار تؤثر سلبا على وجود الفيلة. قدمت إدارة الإقليم الأوسط والجوائز والشهادات التقديرية للمديريات 13 والمؤسسات الإنتاجية الثلاث وفرع التعليم بالإقليم الأوسط، التي قدمت أعمالا رائعة تمجد عظمة ذكرى عيد الاستقلال 28. وألقى مسؤول الثقافة والرياضة في الإقليم الأوسط السيد أندرياس أسمروم في مراسم التكريم التي جرت في 10 من يونيو الجاري، ألقى كلمة ذكر فيها أهمية المنافسة الجارية في إخراج الكرنفال الاستقلالي، مستعرضة إيجابيات وقصور المحتوى بالتفصيل. وأشار السيد اندرياس إلى استثنائية كرنفال هذا العام لكونها جرى قبل شروق الشمس، داعيا لمنح اهتمام أكبر العام المقبل من أجل تحسين برامج الكرنفال التي أعدت في المراحل التعليمية الثلاث التي لم تكن بالمستوى المطلوب.
وناشد المشاركون انطلاقا من التقرير المقدم للحد من القصور والنواقص ومنح وقت كاف للإعدادات وتخصيص ميزانية كافية. وحلت مديرية أخرية في المرتبة الأولى من حيث التنظيم والمشاركة الجماهيرية، فيما توجت مديرية غدايف بالمركز الأول في مجال الرسم والنحت. وكانت الكلمة العليا في كافة الأعمال الجيدة مديرية أربعة أسمرة. وقد قام كل من حاكم الإقليم إلى جانب سكرتير الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة بالإقليم السيد يوسف صائغ وغيرهم من المسؤولين بتوزيع الجوائز والشهادات على الفائزين. نتيجة لحملات التوعية الجارية في منطقة أبو في مديرية جنوب دنكاليا بإقليم جنوب البحر الأحمر، ارتفعت نسبة الولادة في المؤسسات الصحية حسب ما أفاد خبراء صحيون. وأوضح عضو عيادة أبو الصحية الشاب حيرو أحمد أن حملات التوعية التي ينظمونها في المؤسسة الصحية وبالتنقل إلى مختلف المناطق لتعزيز معرفة المواطنين وتوسيع الاستفادة من الخدمات الصحية ظل يحدث تطورا للسلوك في أوساط المجتمع والحد من الأمراض، لا سيما النفير الشعبي المنظم بشكل أسبوعي. وذكر بأن الحوامل يطبقن الإرشادات المقدمة لهن قبل وبعد الولادة والمتابعة الجيدة لضمان صحتهن وأطفالهن، ونتيجة لذلك ارتفع هذا العام نسبة الحوامل اللائي يضعن حملهن في العيادة ب180%. وناشد الشاب حيرو للحفاظ على الاستفادة الجيدة التي وصل إليها المواطنون، داعيا إياهم لمنح تطعيم الأطفال اهتماما أكبر. وقال المستفيدون من الخدمة الصحية أنهم كانوا يتعرضون للمتاعب والمنصرفات الباهظة لتنقلهم قبل الاستقلال إلى مدينة عصب لتلقي الخدمات الصحية وخاصة خدمات الولادة، إلا أنهم استطاعوا في الوقت الحالي الحصول على خدمات جيدة عن كثب. وتقدم عيادة أبو خدمات رعاية قبل وبعد الولادة والتطعيم، بالإضافة إلى خدمات الإرشاد والنصح الطوعي. وتقدم الخدمات لسكان مناطق حارسيلو وكيلوما وعسبول وعيسيتا ومرغبلة وبدلعيلو وغورا واندعلي ومناطق أبو. تهطل أمطار غزيرة منذ 26 من مايو الماضي في ضاحية بيان بمديرية نقفة، وتسببت السيول الناجمة عن الأمطار الغزيرة في جرف مزارع الخضر والفاكهة في بساتين بيان، وألحقت أضرارا كبيرة بالمجرى التحويلي إلى جانب جرف 50 من الماعز والأغنام و4 جمال و3 محركات لضخ المياه. كما جرفت السيول 10 كيلومترات من طريق نقفة أفعبت ودفنت الجسور في بعض الأماكن. وطالب أصحاب البساتين دعما بالآليات لكون الأضرار التي لحقت بالبساتين فوق طاقاتهم وإمكاناتهم. من جهة أخرى يقوم سكان مدينة نقفة بنفير لنظافة البيئة ومكافحة الملاريا مع حلول موسم الأمطار. ويشمل العمل الجاري بإشراف وزارة الصحة ومشاركة عمال المؤسسات الحكومية والجيش أنشطة دفن الحفر وإزالة النفايات والحشائش. أفاد مراسل وكالة الأنباء الإريترية إيرنا بأن شركة حارات فتحت في 9 من يونيو الجاري خط مواصلات جديد يربط بين العاصمة أسمرة ومنطقة عاد الشرفيتو في مديرية دوباروا. وفي الكلمة التي ألقاها مسؤول محطة شركة حارات السيد نوغوسي جبرز غابيهير في مراسم الافتتاح مبشرا بالرحلة الأولى، قال إن الهدف من البرنامج هو تقديم خدمات المواصلات البرية للمواطنين بتعرفة معقولة، مشيدا بأعمال الصيانة التي أبداها سكان عاد شرفيتو والمناطق المجاورة لها. كما أشاد السكان بالخطوة السريعة التي اتخذتها شركة حارات لحل مشكلتهم، مؤكدين على النشاط الجاد لمتابعة الطريق وضمان استمرارية الخدمات. ويقدم طريق أسمرة عاد شرفيتو البالغ طوله 36 كيلومترا خدمات مواصلات برية ل8 مناطق، وهي عاد شرفيتو وعاد صنعاي وعاد حيو وشكتي وأزايحي وعد تمناسو وغربعتي وعد سهلاي. قدم الإريتريون في كندا أكثر من 11,000 دولار كندي وأكثر من 4,000 دولار أمريكي لتنمية صندوق أمانة الشهداء.
وأفادت وزارة العمل والضمان الاجتماعي بأن التبرع جاء من كنيسة مدهن ألم الأرثوذكسية الإريترية في مدينة تورونتو الكندية بمبلغ 8096 دولارا كنديا. وقدم الإريتريون في مدينة راجاينا وضواحيها مبلغ 4320 دولارا أمريكيا، والإريتريون في مدينة إدمنتون مبلغ 3118 دولارا كنديا. مشاهدينا الكرام، كانت تلك أخبارنا الداخلية. فاصل قصير وأوافيكم بالأخبار العالمية، ابقوا معنا. أهلا بكم. قال مسؤولون إن مهاجمين يعتقد أنهم من جماعة فولاني العرقية داهموا قرية تقطنها عرقية دوغان المنافسة بوسط مالي، وقتلوا 95 شخصا على الأقل وأحرقوا منازل. وقتل المئات منذ يناير في اشتباكات بين الصيادين من عرقية دوغون والرعاة من عرقية فولاني، بما في ذلك هجوم وقع في مارس وقتل فيه مسلحون ما يزيد على 150 شخصا من عرقية فولاني في واحد من أسوأ أحداث العنف في تاريخ مالي الحديث. وقال مولاي غويندو رئيس بلدية بانكاس لرويترز إن الهجوم وقع في منطقة سانغا، حيث هاجم أشخاص ينتمون لعرقية فولاني جاءوا من بانكاس المجاورة. وقال علي دولو رئيس بلدية سانغا لرويترز إنه تم العثور حتى الآن على 95 جثة متفحمة، وأن عدد القتلى سيرتفع على الأرجح. وأكد المتحدث باسم وزارة الأمن وقوع الهجوم، لكنه قال إن هوية المهاجمين لم تحدد بعد. قال يوكيو آمانو المدير العام للوكالة الدولية للطاقة الذرية إن إيران نفذت تهديدا بالإسراع بوتيرة إنتاجها من اليورانيوم المخصب، وأضاف أنه يشعر بقلق من التوتر المتزايد، متخليا بذلك عن أسلوبه الحذر عادة. وشهدت الأسابيع القليلة الماضية زيادة حادة في المواجهة بين واشنطن وطهران بعد عام من انسحاب الولايات المتحدة من اتفاق بين إيران والقوى العالمية يهدف لكبح برنامج طهران النووي مقابل رفع العقوبات المالية الدولية. وكثفت الولايات المتحدة العقوبات منذ بداية مايو، وأمرت جميع الدول والشركات بوقف كل واردات النفط الإيراني، وإلا فسيتم عزلها عن النظام المالي العالمي. وردت إيران بالتهديد بزيادة تخصيب اليورانيوم، وقالت إن انقاذ الاتفاق النووي أمر يعود للأوروبيين الذين ما زالوا يدعمونه، وذلك بإيجاد طرق تضمن حصول طهران على المكاسب الاقتصادية التي حصلت على وعود بها. تحطمت طائرة هليكوبتر على سطح ناطحة سحاب في منهاتن بمدينة نيويورك، مما أدى إلى مقتل شخص واحد على الأقل وتصاعد الدخان فوق المبنى. ووقع الحادث في يوم ممطر وضبابي، ووقعت الطائرة فوق المبنى المؤلف من 50 طابقا، وانتشرت عشرات من عربات الطوائر في المنطقة المزدحمة على مسافة قصيرة من ساحة تايمز سكوير. وقالت إدارة الحرائق بالمدينة إن شخصا لقي حتفه، وذكرت تقارير إعلامية أن من لقي حتفه هو قائد الطائرة. قالت وسائل الإعلام الرسمية بالصين إن آلافا تقطعت بهم السبل، ولقي 5 على الأقل مصرعهم بسبب الأمطار الموسمية الغزيرة في وسط وجنوب البلاد. وتستعد السلطات لانهمار المطر ل4 أيام أخرى على الأقل. وقالت صحيفة رسمية إن المياه أغرقت أكثر من 10,000 هكتار من المحاصيل، ودمرت الآلاف من البيوت في إقليم جيانغشي، فيما تضرر ما يصل إلى 1.4 مليون شخص، ووصلت قيمة الخسائر الاقتصادية المباشرة إلى 382 مليون دولار. وقالت الصحيفة إن الكهرباء انقطعت عن 20,000 منزل في منطقة غوانغشي في جنوب غرب الصين، وإن الطرقات والجسور والبنية التحتية الأخرى تضررت بشدة. وذكرت هيئة الأرصاد الصينية أن الأمطار في مناطق في جيانغشي وهونان بلغت مستويات قياسية بالنسبة لشهر يونيو. إلى هنا أعزائي المشاهدين تنتهي نشرة الأخبار لهذا المساء. تحياتي لكم من الفضائية الإريترية، في أمان الله.